Hello, dear students. I hope you are doing great. In this series of lectures, we are going to review or rather study key concepts related to study skills. I'm going to keep explaining this in Arabic, in Moroccan Arabic, so that you can understand in a better way. إذا إن شاء الله في هاد المحاضرات غادي نطرقوا يعني لبعض المعارف ولا يعني المفاهيم الخاصة بالستادي سكيلز. ستادي سكيلز كما تعرفوا يعني هو واحد الموديول في الاس ان تيدرس كيفاش تعلموا يعني how to learn in a better way، كيفاش تعلموا بطريقة مزيانة، كيفاش ندمجوا مع الجامعة ولا الكلية. وبالتالي هي يعني ضمن المهارات الناعمة أو ما يسمى بالsoft skills because some students may suffer from many problems due to their lack of knowledge when it comes to how they can study in a better way. دونك يعني أغلبية ديال المفاهيم اللي تنطرقوا لهم هنايا في هاد المحاضرات تيخصو time management يعني تدبير الوقت، motivation يعني التحفيز، language learning skills يعني مهارات ديال تعلم اللغات بحال receptive skills اللي هما listening and reading يعني الاستماع والقراءة، productive skills اللي تتكونوا من speaking and writing يعني الكتابة والتحدث. بالتالي يعني هنالك بعض المفاهيم اللي خاصنا ندرسوها في هاد الجزءات. Okay, so let's see the first lecture here. First section is going to be devoted to the difference or differences between universities and high schools. يعني شنو هما الاختلافات بين الجامعات والمدارس والثانويات. learning styles يعني طرق التعلم ولا أساليب التعلم، يعني كاين أسلوب سمعي يعني auditory، مرئي visual and kinesthetic يعني التي تتعلق باللمس ولا بالقيام بأفعال. Then the study cycle. The fourth section is going to be devoted to independent and reflective learners. كما تعرفوا الجامعة توجد طلبة وطالبات باش يكونوا يعني طلبة باحثين، طالبات باحثات، وبالتالي نركزوا بزاف على الكونسيبت ديال autonomy ولا الاندبندنس. اشنو تعني هاد الكونسيبت ديال autonomy؟ يعني اننا نكونوا مستقلين بذاتنا ونكونوا يعني نتعلموا كيفاش نتعلموا بنفوسنا بلا ما نعتمدوا على شي واحد اخر. يعني الاستاذ يكون فقط كموجه، ولكن حنا تنتعلموا المهارات ديال البحث، حيت هاد المهارات ديال البحث هما اللي غادي نحتاجو in the long run في المدى البعيد وحتى في المدى القصير. اذا reflective learners يعني هذا هو الدور ديال هذا الموديول ديال study skills، يعني كيفاش نبقى ماشي غير نتبع طرق ونميك على طريقة يعني سواء خدمات سواء ما خدماتش ماشي مشكل، ولكن انا دائما تنبقى نطرح اسئلة، دائما تنبقى نفكر، دائما تنقول علاش الطريقة ما خدماتش، علاش الطريقة الأخرى كانت خدمات مزيان. يعني دائما تنكون reflective learner. I keep thinking. and then smart goals. smart goals يعني أهداف اللي خاصها تكون specific, measurable, achievable, realistic and time bound. غنشوفوا هاد الأكرونيم وكل حرف أشنو تعني. So let's see the first section which is about the differences between universities and high schools، يعني الاختلافات بين الجامعات والثانويات. تقدروا تفكروا في يعني في أفكار اللي مرتبطة بهذا الموضوع وتحاولوا تحدثوا على هذا الشيء بهذه الطريقة. نقولوا مثلا universities differ from high schools in different ways، ونبقاو نقولوا كل فكرة. مثلا first universities rely mostly on lectures whereas high schools provide written lessons that are taken from textbooks, etc. So I keep using here linking words of comparison and contrast, like whereas, like while, like on the one hand, on the other hand, etc. etc. هادشي اللي غادي يكون بالنسبة ل how to talk about the differences between universities and high schools especially in the written form. يعني كاينين اختلافات بزاف. نقدروا نقولوا
أن الهاي سكولز ما تعتمدوش بزاف على critical thinking skills، بينما الجامعات تيحاولوا يطوروا critical thinking skills، يعني التفكير ولا مهارات التفكير النقدي عند الطالبات. دونك هنا يقدر يكون هذا الاختلاف. نقدر نقولوا أن universities teach students to be independent because they live far away from their families, whereas in high schools the majority of students live near their families or with their families. ماشي شي اختلاف جوهري، حيتاش يقدر يكون حتى في الهاي سكول اولا الهاي سكولز يعني الطلبة ولا التلاميذ تيعيشوا بعاد على العائلات ديالهم بحال تيعيشوا في الدورميتوريز الداخليات. اذا نبقى نحاول ندير البرين ستورمين، يعني نحاول نفكر في اكبر عدد ديال الافكار ونهضر عليهم. يعني في حالة تسولت بحال هاد السؤال في امتحان ولا كنت مطالب انني نلقي شي خطاب على بحال هاد الاسئلة. Let's move to the second section which is about learning styles، يعني أساليب التعلم. كاينين 3 ديال learning styles اللي هما ال visual learning style، kinesthetics وال auditory. كما قلت لكم ال visual learning style تعتمد على النظر، يعني تنحاول ننظم المعلومات في charts ولا في diagrams ولا using highlighters وتنشوف داكشي باش نعقل عليه كتر. يعني ضروري تعتمد أغلبية على النظر، خصني نشوف. بينما الكينيستيتكس خصني ندير شي حاجة بحال مثلا تكون تلخص وتنكتب الدرس. دونك هنا داخل فيها تلخيص الدرس، يعني تنهز ستيلو تنكتب، بالتالي this is kinesthetic. و auditory ملي تنكون تنستمع للمحاضرات كيما تديروا دابا في اليوتيوب. auditory يعني تحاولوا تتصنتوا المحاضرة إلى مثلا recordings ولا podcast ولا اوكي. نقدر نقولوا في اليوتيوب تنهضروا على combined learning styles حيتاش داخل فيها الفيجوال والاوديتوري و maybe even kinesthetic، حيتاش كاين combination of all these learning styles. يعني don't think of them as separate or independent learning styles. اوكي هادشي اللي كاين في learning styles. يعني كمراجعة الفيجوال تعتمد على النظر بحال charts و diagrams. الكينستيتكس تعتمد على اللمس بحال فاش تنكون تنكتب وتلخص الدرس. auditory تعتمد على السمع، يعني ملي تنكون تنتصنت البودكاست ولا lectures recorded lectures. section 3 is about the study cycle، يعني ملي تنكونوا تندرسوا تنتبعوا بعض الخطوات اللي هي تشكل واحد cycle because it's repetitive in some way. اول حاجه باش نقراو مزيان يعني نديروا البريفيوين هي فاش تنمشي تنكون ديجا عارف الدروس ولا المحاضرات اللي غيكونوا عندي وتنمشي تنقرا عليهم عاد تندخل. دونك ماشي بحال اللي تندخل غير هكاك المحاضرات ما تنكونش ديك الساعه عارف بزاف ديال الحوايج، ولكن فاش ندير بريفيوين this will help me a lot to retain the information. then read and take notes، يعني تنقرا وتناخذ ملاحظات. وكاينين طرق ديال اخذ الملاحظات، يعني note taking ولا note making. كاين هذا كورنل ميثود اللي فين تنقسم يعني البيبر into two parts. تندير واحد المارجين فين تندير الكي كونسيبتس والبلوك نوتس تنديرهم في البلاصه كبيره، وفي التحت تندير summary ديال the whole lecture. ولا الجايدد نوت تيكين. جايدد نوت تيكين ديجا تيكون عندي الاوتلاين ديال المحاضره، تندير غير الهيدلاينز غير الهيدينز والسب هيدينز يعني العناوين. then we have review. For review we should first manage our time and manage what to review because nothing or not everything deserves or is worth reviewing. هنا تنلتجئوا لواحد الميثود ديال Eisenhower's decision matrix for time management and even reviews. يقدر هاد الموديل هذا اللي غنشرح لكم دابا هو تعتمد في time management. يعني فاش تنكون تراجع مثلا تندير بومودورو تكنيك مثلا فاش تنقسم مثلا الوقت ل 25 دقيقة تنبقى ناخد استراحة كل 5 دقائق ولا 10 دقائق، هذه تتسمى البومودورو تكنيك. وكاين الايزنهاورز ديسيجن ماتريكس ولا ميتريكس، هو معتمد على واحد المربع ديال 4 ديال التاسك ديال كاين الارجنسي وكاين الامبورتنس. الا كان شي تاسك اللي هو important و urgent we do it right now، يعني تنديرو ديك الساعة. الا كان شي تاسك اللي هو
important but not urgent, we do it later. إلا كان شي task اللي ماشي not important or not urgent or not important, we can delegate it etc. يعني هذا راه ديجا هدرت على هذا الموديل في my previous lectures. You can go and review it. That's it for organizing. We need to organize the material. ماشي داكشي يكون chaotic يعني بطريقة عشوائية غير منظمة، ولكن خاصو يكون organized. Then we go about self-testing or self-evaluation. self-test يعني قبل ما ندوز أنا الاختبار خاصني ندوزو لراسي باش نشوف واش أنا عندي يعني المهارات اللي خاصها تكون ولا لا. إلا ما كانش عندي المهارات اللي مطلوبة نحاول نزيد نخدم على شنو هما الويكنسز ديالي ونحاول نخدم عليهم كتر. كان يعني عندي strengths كتر راه مزيان نحاول ندرس شي حاجة أخرى. Then test and evaluation is the last stage that can be summative test. Now we move to reflective and independent learners. كما قلت لكم كاينين reflective learners as opposed to impulsive learners. reflective يعني شي واحد تيبقى يفكر قبل ما يجاوب، بينما impulsive learners شي واحد غير تيبقى يحنقز بلا ما يفكر يعني تيتسمى اندفاعي، بينما reflective يعني شي واحد اللي تيفكر. سو هذا هو الفرق بين reflective and impulsive. ديجا شرحت لي reflective يعني تتحاول يعني تشوف اشنا هما دوك الميثودز اللي خدموا لك كتر وتحاول تطورهم، ودوك الميثودز اللي ما تخدموش لك مزيان تتحاول تخلى عليهم ولا تتبدلهم etc. Then research is very important when it comes to universities. We have self motivation يعني كيفاش نحفزوا نفوسنا. كما تعرفوا كاينين types ديال motivation بحال intrinsic motivation يعني تحفيز داخلي، ولا extrinsic motivation تحفيز خارجي، ولا كاينه نفس التاكسونومي اللي هي instrumental motivation ولا integrated motivation. تحفيز داخلي يعني ملي تنكون انا عندي واحد passion to learn the language, so this is intrinsic motivation. بينما تحفيز خارجي يعني extrinsic motivation مثلا تنبغي نتعلم لغة باش نخدم باش نبروموتها etc etc. Then we have critical thinking. Critical thinking is about asking questions, is about inquiring about many things. So this is what critical thinking consists of. And then the last thing is self-evaluation. So I already talked about it in the study cycle. Let's move to SMART goals. So SMART, as I said, so first we need to have goals in our life. Maybe these goals can be personal goals or academic goals, and we should have a balance between the two. For SMART goals, they should be specific, measurable, achievable, realistic and time bound. مثلا تنقول مثلا غدا خاصني نوض في الصباح مع 8. so this is like specific غدا مع 8 و measurable و time bound. واشنو غندير عاوتاني خاصني نوض مع 8 ونبدا المراجعة مع 9 ولا etc. هنا تيكون عندنا هاد الجول هذا اللي هو specific ماشي general. measurable it can be measured ويعني نشوف واش غادي نوض ولا ما غنوضش. achievable يعني يقدر يتحقق حيتاش غدا ماشي البارح كان خصني نوض. realistic يعني واقعي and I should set up my let's say alarm so that I will wake up at that time. And time bound, it is specified in terms of time. long and short term goals هنا يعني الأهداف البعيدة المدى وقريبة المدى. كاين حتى mid term goals يعني متوسطة المدى. بحال short term goals هي أنني خصني نقرا راجع الكور ولا لي كور باش نجيب نقطة مزيانة باش ناخد الإجازة. باش نجيب نقطة مزيانة غنقولو خصني نراجع هذا short term. باش نجيب نقطة مزيانة mid term. باش ناخد مثلا شهادة هذا long term goal. اوكي على حساب اشنو فاش تنفكر يعني كل واحد عنده long term و short term goals ديالو. then we have goal setting كيفاش نحاول ندير أهداف ونحققهم. That's it. So this is what concerns SMART goals. And I think this is all for this lecture. This is the suggested list of readings. And if you have questions or remarks, do not hesitate to post them below or contact me via my social media. And see you in another tutorial. Bye for now.